اعطينا المكونات مال رقم واحد. كيك وفلفل احمر وجلي وثوم. هذا الولد قرب جلي وثوم اهلي جلي وثوم. تورن بالتورن جلي والثوم. هسه تريد اسالك لو تاكل؟ اسالني. اسالني قبل ان تقتلني. حلو، هذا سؤال كبير. كبير؟ اذكر لي ممثل ما يضم سر وعنده نوع من النفاق. شنو هاي؟ صديق قريب الك حتى ما يزعل من عندنا، احنا ما نريد نسوي مشاكل. لا ما اقدر اذكر ولا الصديق اسمه عدنان. هلو ريد فنان. لا فنان المصلح ما سخان ابوشك بالطحين. القوامة والمه. ايه؟ احط وشي بالطحين. يقول القوامة والمه. احط وشي بالطحين. حط وجهك ولا نتخاجل ويا الوادم ويا عدنان. شنو بس خشمي لو وشي؟ حط وشك. لا والله حط وشك. اي حط وشك. المجرم الماثل امامكم، احط وشي بالطحين ولا بالحضيض بضيض. هسه ظل هيك. هاي حنة مال، هاي حنة وسعد بيها. حنة واندعينا لك. الله يحفظك، انا همي. يلا.